كلنا متوقع ان هو لما يتكلم هيلفت الانظار والناس هتعجب بيه. واوقات كتير قوي كلنا بيتكلم بطريقه مثاليه عشان يبان ان هو مثالي قدام الناس، وده غلط جدا. الانسان لما بيسمع بيبقى ملفت للنظر ومريح للي قدامه جدا. كتير مننا بيتكلم بس قليل قوي اللي بيسمع. سنة 1861 كان في حرب أهلية في أمريكا، وكان رئيس البلد ساعتها أبراهام لينكولن اللي احنا اتكلمنا عنه في فيديو قبل كده. أبراهام لينكولن اتصل بصديقه جون وساب كل مستشارينه والموظفين اللي موجودين معاه في الرئاسة. اتصل بيه عشان حاجة صغيرة قوي، عشان يتكلم معاه. جون صديق أبراهام لينكولن قال إن أبراهام لينكولن ما كانش عايز ردود، ما كانش عايز حلول. أبراهام لينكولن كان عايز حد يسمعه. الوقت ده كان حوالي وأكتر من 500 ألف شخص ماتوا في الحرب الأهلية اللي نشبت في أمريكا. الإنسان بيرتاح جدا لما بيلاقي حد يسمعه، وفي فرق كبير جدا غير الإنصات وبين الصمت. الإنصات إن أنت بتبصلي وبتوحيلي بإيحاءات وشك إن أنت منتبه، وبتقولي جمل صغيرة اللي منها بعرف إن أنت مركز معايا. الصمت العكس نهائي. الصمت ممكن يسبب للي قدامك مرض نفسي، يحسسه إن أنت متجاهله جدا. في فرق بين الاتنين، إن أنت تبقى تصغي لواحد وبتسمع له، وبين ان انت بتتجاهل واحد. عشان كده ان انت تسمع لحد وتركز له ده هيريحه جدا. الناس كلها بتحب تتكلم، انما قليل جدا اللي بيسمع. بس كده يا غالي، اشوفك بكل خير.